أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله وإن قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني وبني أن نعبد الأصنام رب إنهن أضللن كثيرا من فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم ربنا بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي
فاجعل أفئدة من الناس تهوي وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما فعلى الله من شيء في الأرض ولا في السماء الحمد لله الذي وهب لي وعلى الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء صدق الله.